بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم صاحب التاج والمعراج والبراك والعلم دافئ البلاء والوباء والكحة والمرض والعلم اسمه مكتوب مرفوع مشروع منكوش في اللوح والكلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معتر متهر منظر في البيت والحرم شمس الدحى بدر الدجى صدر حلى نور الهدى كهف الورى مزباه الظلم زمين الشيم شفيع أمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراك مركبه والمعراج صفره وسدره المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المسنبين انيس الغاربين رحمه للعالمين راهه العاشقين مراد مشتكين شمس عارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيدي السقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحبي قاب قوسين محبوب رب المشركين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى السقلين أبن القاسم محمد صلى الله عليه وسلم ابن عبد الله رضي الله تعالى عنه نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وسلموا تسليما